السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم التخليطه ديال الشعر بالنسبة للبنات اللي شعرهم ما كيطوالش وكيطيح وكيعانيوا من هذا التساقط. هاد الزيت هذا، هاد البذور كيتعصروا على شكل زيت، كيتستعملوا من مور الحمام اولا يعني اللي كيبغي كيدير شي ماسك ياخذ منه معلقه يخلطها مع شي حاجة. وكاين العديد من البذور بحال الزريعه ديال البذور ديال اليقطين، البذور ديال الكيف، اللوز الحلو، اللوز المر، الخروع، زريعه الكيف، الحبة السوداء، زريعه البصله، القرنفل. كاين تقريبا جميع الانواع. وعندنا حتى عطور شرقية، مخمريات، ملطف الاجواء او déodorant ديال الامارات. كاين البخور، كاين هذه سرغينه مقومه كتكون باللبان والمسكه والزعفران وسرغينه والعود ومسقيه بالزهر وما ورد. مرحبا البنات، اللي بغات شي حاجة مرحبا، غنخلي لكم النمرة، اللي بغات شي حاجة تواصل معنا مرحبا بكم. راه كنديروا التوصيل وعندنا محل في مدينة سلا.